ازيكم يا بنات يا حلوين، عاملين ايه؟ تعالوا نعمل مع بعض الفطير بطريقة الفرن. يعني تقدري تعملي اكتر من 100 فطيرة في ربع ساعة. الطريقة اللي يعني الفطير اللي احنا بنلاقيه في الفرن ده، هم ليهم طريقة، مش معقول هيعملوه بطريقة المشلتت ويتأخروا، لا هم بيبقوا عايزين ايه؟ ياخدوا اوقات بسيطة. انا بقى جبت لكم الطريقة ديت، وطريقة سهلة جدا وجميلة جدا، مش هتاخد منكم ربع ساعة، ممكن تقدري اكتر تعملي اكتر من 100 فطيرة في ربع ساعة. تابعوني كده. طبعا العجين احنا عاجنينه قبل كده في فيديو الفطير. ماشي. عايزين برضه انزل لكم الرابط، مفيش مشكله. بس ما تنسوش تدعموني وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد، ويا ريت تعليقاتكم، يا ريت تقولوا لي القناه عجباكم ولا مش عجباكم. والله العظيم انا بتعب فيها خالص، بتعب فيها بجد يعني، ونفسي الاقي تعبي ده واحس ان في تفاعل كده، والناس عاجباها القناه. بجد بجد والله دي حاجه يعني تسعدني وحاجه تبسطني جدا. اتمنى ان انتوا تشرفوني وتنوروني. احنا بنعجن العجينه وبنفردها على قد الرخامه، على قد الرخامه، كل ما الرخامه بتاعتك تكون كبيره وكل العجينه ما تكون كبيره تبقى احسن. بتفردي العجينه على الرخامه. ماشي. قطعه واحده قطعه واحده. بتفرديها على الرخامه، وبعد كده بتجيبي الزبده بتاعتك في الفرن، دي زبده بلدي على سمنه كده. لكن في الفرن بيجيبوا الزبده اللي هي زبده بواكي كده، بتتعمل بيها الحلويات. ماشي. بتفرديها بنفس الطريقه اللي انا فردها بيها ده، وبتيجي بقى من اول العجينه وتلفي كده ايه، اكنك بتبرمي ساندوتش. بصوا اللفات، كل اللفات اللي انتوا شايفينها انا بلفها دي بتبقى ايه؟ بتبقى طبقات. دي الطبقات اللي احنا بنعملها في المشلتت، بس ده بيبقى طبقاته اكتر. بصوا، كل لفه بطبقه، كل لفه بطبقه، كل لفه بطبقه. تابعوني، وطريقته سهله جدا والله العظيم، والله ما خد مني يعني 5 دقايق، بجد بجد سهل. وتعملي بقى وانت بالليل كده مش لاقي حاجه تتعشي بيها، تعملي ممكن غدا جنب شويه عسل، جنب حته جبنه. ينفع في اي الاوقات، يعني الفطير ده ينفع في الفطار، ينفع في الغدا، ينفع في العشاء. وفي الفرن دلوقتي بيبيعوا الفطيره الصغيره ب5 جنيه، لقمه قد كده ب5 جنيه. طب ليه؟ طب ما انا اجيب كيلو دقيق، والكيلو دقيق عندي هيصني يعمل لي من الفطيره ديت والله يجي 10، تتخيلوا؟ والله من الفطيره بتاعت الفرن يعمل 10. بصوا بعد كده بتقطعوها بقى القطع اللي انتوا عايزينها، انا مقطعاها صغيره عشان هعملها في الطاسه، وعملت في الطاسه على النار، ما اتغلبتش. قطعي القطعه اللي انت عايزاها زي ما انت عايزه. طب انت خلاص كده يا ام محمد هو كده وبس واتفرد؟ لا طبعا، لسه في ايه؟ لسه في تكه كمان، تزود كمان البتوع دول، اللهم صل على النبي، ان انت الطبقات يعني. بص بنيجي فردينها كده، نيجي فردينها تاني بالسريع، ونيجي مطبقينها بقى على ايه، زي المنديل. افردي على قد ما تقدر، زي العجينه ما تيجي معاك، كل ما العجينه تيجي معاكي اكتر يكون احسن، كل ما تكبر يكون احسن. طبقات زي المنديل. بس بصوا، كل دي طبقات، كل دي طبقات بتبقى فيها. ادي بقت فطيره، بصوا الجمال والحلاوه والطعامه، خربي عليها كيوت على السهوله. بصوا بنفس الطريقه عملت لكم 2 اهم عشان تشوفوها وتتاكدوا. ماشي. تيجي لفه كده خلاص، ناقص بس ان هي تتفرد وتتحط في النار. مش لازم فرن ولا حاجه، في الطاسه تفرديها وتحطيها في الطاسه، هتستوي وهتبقى زي الفل وتبقى جميله جدا. انا عملت كذا واحده. لو مش حابه تاكليهم في نفس اليوم مفيش مشكله، بتشيليهم تحطهم في الفريزر وتطلعيها والله قبل الاكل بنص ساعه، بتبقى زي الفل، بتبقى جميله، بتبقى لسه كأنك لسه شاريها. يعني طب انا ليه هعمل؟ انا مش بوصي غير واحده او 2، هعمل عجين واعمل واغلب نفسي عشان واحده؟ لا، اعملي 10 وشيليهم. كل ما يجي لك غزاله، بصوا انا فردتها وحطيت واحده في الطاسه ديت. اه. عايزه تفرديها على الرخامه ماشي، عايزه تفرديها في قلب الطاسه ماشي، مش هتفرق. وتغطيها، اهم حاجه تغطيها، وتوطي النار، اهم حاجه تكون النار واطيه. ولو طاسه حلوه زي دي ما بتتلسعش يبقى جميل جدا. بصوا تعوزي الطاسه زيت، وتحطيها وتغطيها، تحمر من الناحيات، تيجي قلبها على الناحيه التانيه. بجد والله العظيم طريقه سهله جدا وجامده جدا وبسيطه ومش هتغلبك وحلوه. يا ريت لو الفكرة عجبتكم ما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل جديد وجديد من ابداعاتنا.